سمع الله لمن حمده. يا من لا يزد الوافدون على أكرم منه ولا يجد القاصدون أرحم منه. يا خير من خلا به وحيد ويا خير من آوى إليه طريق مددنا أيدينا فلا تولنا الحرمان ولا تدلنا بالخيبة والخسران. إلهنا يا من على العرش استوى يا من خلق فسوى وأبكى يا من أمات وأحيا يا من أبلى ومنع يا من خفض ورفع وأعطى ومنع وشق البحار وأجرى الأنهار وكور الليل على إلهنا. يا من هديتنا من الضلال وأنقذتنا من الجهال يا من أنار الأبصار يا من أحيا الضمائر والأفكار نحن الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون بذنوبنا معترفون. نسألك سؤال المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنبين. إلهنا يا مولانا ذكرك قوت القلوب وقرة العيون وسرور النفوس وحياة له عن المضاجع الجنوب وبرجاء رحمته تفرج عن الخائفين الكروب. إلهنا ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك ولا يا حبيب التائبين يا سرور العابدين يا قرة أعين العارفين يا أنيس الذاكرين يا حرز الخائفين. كل فرح بغيرك وكل شغل بسواك باطل. إلهنا ما سجدنا إلا بين يديك ولا رفعنا أكف الضراعة إلا إليك. إلهنا ببابك أنخلع ولمعروفك تعرضنا وبتقصى
ومن كان منهم مديونا فقد دينه ومن كان منهم مريضا فاشفه اللهم من كان منهم مريضا فاشفه شفاء عاجلا اللهم لا تجمع لوالدين بين عناء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اكرمنا ببرهما واجعلهم سعداء الدنيا والآخرة اللهم من كان منا حاملا لكتابك حافظا له وعاملا به اللهم فألبس والديه تاج الوقار يا وأحسن عملا وارزقنا وإياه حسن الخاتمة يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان إلهنا إلهنا من كان من تحت أطباق الثرى أما أو أبا اللهم اجعل قدره روضة من رياض الجنان اللهم اجعل قدره روضة من رياض الجنان إلهنا اللهم افرش قبره روحا وريحان ورب راض غير غضبان اللهم املا قبره نارا اللهم املا قبره مارضا ورضوان وسرورا وسلوان يا غياث المسلمين
لديه إلا أبا كريما. اللهم ارزق ابنه بره وإكرامه وتقديره وإجلاله يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. إلهنا إلهنا يا رب العالمين. اللهم من لم يبق له إلا أمه الرحيمة، اللهم ارزقه حبها وطاعتها وبرها